تقول له عيدك مبارك شلونك بويا زين، خربت لونك تراب المقبرة. بويا صورة ببيتنا تذكرنا بيك، واحترام لصورتك نقعد ورا. بويا كل عيد اللي يجي افتح لك الباب، وابقى منتظرك واقول ايش اخرك. يلا يا شباب، هذا العراق هسه، بس انتونونا. هذا العراق هسه يا شباب، هذا العراقي الكبير من سلسلة عراقيين. اليوم راح نسوي بالسيرفر لعب عراق حشي، لا ما يحشي. هسه وراها طلع بفكرة اصلا، نقول بس نبدا العب لبس هو لو اسف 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 يا جماعة. هذا عراق وياكم جه عراق صار بينهم. شنو لعبك؟ شنو محتواك؟ أنا محتواي PUBG Mobile. ايه. أشارك وي برنامج حسوني. البرنامج حسوني هو قناة على اليوتيوب. ايه. قناة كلش حلوة، إن شاء الله يطب 20 مليون إن شاء الله. إن شاء الله. المليون إن شاء الله. 10 متابعين. إن شاء الله حتى 20 مليون إن شاء الله. ان شاء الله. إن شاء الله بحيل الله. إن شاء الله. إحنا شو نريد منكم؟ نريد بس نونسكم. يلا يا شباب، احسن عندي. يلا. يلا يلا يلا، عراق يقول بوبجي اسمه عراق، بس انا لازم عراق، بس انا عارفه ان اسمه الحقيقي، بس ما ادري اقوله. لو صار 1000 like راح اظل لكم اسمه الحقيقي. يلا يا شباب وحطونا. لا هسه صدق، هسه لا، بسرعة طببنا. هسه نقول 1000 like نطلع. شباب، وإذا وصل شنو؟ شباب. 100 مشترك اما نطلع اسمه الحقيقي. شباب. ترى يا شباب عراق دخلت كذا. نت ضعيف، ما أدري ليش. شنو عندك؟ نت ضعيف عندك؟ والله ما أدري، هسه الضعيف. ولك وافق، راح ننزل، نزلي. يلا ننزل. يلا انزل انزل بسرعة. يا عراق عنده ما بجرب نجرب عراق، اقوى لاعب بالعالم، مستواه 62 2 4 72. 74. اي 74 صحيح، وانا ما اعرف المستوى، بس قاعد اقول. هاي اول حلقة وياه. حسوني حسون. اه. انت ايش مستوى؟ مستوى راح 70. ان شاء الله. ان شاء الله. كل واحد يبلع. قررت اللعب، بس هسه النت ضعيف، ما قاعد اقدر. يلا عادي عادي. انت متى كنت؟ لا لا. بالك لا تموت. ولك يا منين هذا جاني؟ شوف وين صار. راح اشوف انا اقدر اجيك هسه. هذا البشان كله كان برا، ما ادري رقم 2. ولك يا عراقي يا عراقي. انا هسه نزلت، بس خل اجيبه. لا راح يموت دمك. ليه؟ بسرعة عالي. عادي يا ولك عراقي، ليش مو المفروض يلعب عراقي؟ عافية واحد. نت ماكو، نت نت. اجيتك اجيتك، انت نام، لا تدوس هاي الحمراء. اجيتك اجيتك. انا هم جيتك. ولك كفو عراقي، ولك عراقي. هاي بس خل الوت هاي وجيتك. ولك وين تلوت؟ تعال ليه راح تفنش. يلا ارجع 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 ارجع، بس هنا انا ما عادي عادي عادي. ماكو كفر عرفت انه واحد. هاي هاي واحد، ولك هاي واحد، ما ادري مين، عوف لازم ما ادري مين. لا عوف ما عليك. ما يدري، قلت لك انا مو بكفر. بسرعة عالج، عندي دم. طب طب، انا ما عندي ترى دم. لا ترى اعطيك دم، لا اعطيك دم. انا خلي اشوف هذا الصندوق بيدو. لقيت شو اسمه دودي. جيب الدودة. والله ما اعرف هاي اسمها، مو جديد. تعال تعال هاك، انا ما اعرفه. تعال. لا اي برو، ما ادري الوحش. ما اعرف انا. عندك دم؟ يا ولد عراق، العاب بعرف واسرع العبنا من اسد بعرف عراق. كان قاعد اعالج له ولا توني شو له عالج وراح. ولك هناك تمرين فوق، وانا رحت عنده. ولك عراق، وين راح؟ ولك عراق راح، صار عنده ظروف وراح، بس شوي راح يرجعكم. إلى مود أطير طيارة عالجني كفو. بس أقول له عندي دمك قدرة، قل لي لا بربك، ما بعد ما شفت روحك. قل له قل لي قاعد في الصوت صوت. شفتوه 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 يا ولد؟ محضر الجبس. اي والله ما لك علاقة تسمعني يا ولد. انا العب ويا مشاهير، ما لا لعب ويا راندن، ما لا لعب ويا ادرو. حتى تعرفون ادرو العراقيين هذا اللي حنتهم. اوه طب بالمدينة المنورة، استغفر الله. جمع حصان ولك عراق عنده والله تنزل. ولك عراق بالغيرة، عراقي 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 عراقي. يا أردن، أنتم اليابانيين شنو تصيحون؟ إذا أنتم عندكم موقف تريدوا تشجعون، شنو تسمونه؟ رقم 1 اسمي حسوني يا جوبة من محافظة، يعني كنا عايشين بالناصرية، هسه أنا في محافظة جنوبة عمود 103. ذكريات ما نشان عايشين بالناصرية، ما هن قاعد اسمع صوت واحد. لك بلا علق عليك يا جور، لا يا رماني بلا. رجعنا رجعنا بابا، باع اللعب باع اللعب، يلا عراق ايش بيك؟ التصوير تونا حتى لا يصير. ايه هو راح ننزل الحلقة من 16. عراقي انا كمان راح تنزلون الدم. ان شاء الله بعدين اسمي، انا اسمي ايه. اول حرف أ. بس عاد حروف كارفة بالأو. انا ما ادري، انتم تعرفونه. اول حرف من اسمي أ. الناب عمي لو وصلت فيديو راح نقول بالاسم. واخر حرف يعرفونك العقيد، يعرفونك، لا تقوله. لا ما بس تكون اخر حرف راح تعرفونه، كلش كلش سهل. هو اصلا من يتكون من ثلاث حروف، هذا اسمه بسرعة يعرفونه، يبقى بس حروف بالنص. ليش قلت ليش؟ ثم اكيد راح يعرفونه ليش؟ صدق ما عندناش قلت الدوام، لو بغيت عاد اقول. عادي عادي، كل المتابعين. يلا عاد هسه والعباس. يلا من يفوز الاول راح اقول لكم. ولا ما فزنا ما نقول. لو ما فزنا انا اسف، يعني ما راح اقول. ولا تريدون توصلون 1000 like لو 100 متابع. 50 like. او 100 متابع. انا اشوف الفيديو لو وصلت لنا 100 متابع راح. ولك عندي ولك بروح سيد مرتضى على السلاح. حسوني بعد ما اتحمل راح اقول اسمي. يلا قوله. رضا. يبارك الله ويعافيه. هو اسمه للمتابعين، انا اقول انفجر للمتابعين، هو اسمه رضاوي. بالرغم من هذه النجف ضايع في بعض الكرة تروح سلاح قوي. تعال تعال وراي. وراي حرام. جرب المدينة. يا مدينة. مدينة حيارية، وين غير المدينة؟ ايش فيكم انتم؟ يا مدينة، مدينة المنورة. استغفر الله، ايش فيكم اليوم؟ تعال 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 ورا، تعال ورا ورا، انا طلعت ورا. بس تعال تعال عليك. ولا كنت والله يا حمرا، يا حمرا بقول لك الحمرا بيا zone. يا zone انت تحكي؟ شنو يا zone؟ هاي قريبة صارت. ولك الله على الزرقي. وين اقصد على ال zone؟ قلت لك كنت اقول لي بنت الصدرة. انتحر. ولكن انتحر يا كونتك. لا لا لا. رقم واحد. ولك تعال 60. ولك 60 هذه. نسيتي. لك هذا الواحد كتاب ما تعرفه؟ اي واحد. هاي. شلون حبيبي، شلون ما وي؟ ليش؟ ليش ما ودك؟ ليش ما ودك؟ ولك عندي هاي. تعال تعال يا اسرع تعال، اسرع اسرع اسرع. تعال. لا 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 حلوة. لا لا لا. لا يا رب العالمين، ليش سويتنا بهاي الشقرة المرحلة؟ يلا اريدكم تفوزون وياي. كفو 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 بلعه، يلا كفو. سوينا عايش نفوت يمنا. هسه انا هذا يكتني كشماله، يكتني فقر فرح دينار. والله يا زلمة هسه ان شاء الله اريد اقطع. هاي عندي الابرة ما اسويها. سويت. عادي حتى لو مت راح نلعب game ثاني. هذا الفيديو راح نسوي. لا هذا شلون يتحول؟ هذا تو قام يرقص لنا هاي ام الاب نيو. هذا من قناة شارك ويانا، هاي اسم القناة، يا اسم القناة تشارك بيه؟ قناة الفلوج العراقي. لا لا، شنو قناة الفلوج العراقي؟ هذا مجموعة. طيب الفلوج العراقي. فاطمة لا ليش طلع؟ ليش طلع؟ ليش طلع؟ محتواها. وانا تابع ماشي season مو مهمة. هسه وصلنا يمكن 17 دقيقة يمكن، لأنه ما قاعد نعرفه. صحيح. بس شايلنا هواي يعني. لا لا لا. احنا من المندشة تصير 17، هسه احنا يمكن شايلنا فوق الساعة. تعبت. احنا قطعنا من العائلة قامت تحكي هواي، قطعنا هواي. واو يا شباب، هسه انا مسكين 1200 انا عراق ولا واحد بيه. شوف تعالوا نسولف، بس ما اروح مستقبل خلاص، بس لا يريد نطفيها. هو راح اطفيها حتى لا لا، عفوا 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 طفاها. عندي سكت عادي. شنو ما بيه معالجة هي؟ لا ما بيها، ليش نزلت منها؟ وانا ندور ثاني game. انا راح اروح على شو اسمه. ولك نضع عيب ايه. اقول لها يا رب العالمين. الله الله. احنا شي قاعد نضحك، المتابعين عفوا لو حاتهم. لا صحيح، عمي اي واحد. متابعين. اي واحد يحب المتابعين اقل بالمدب، بس انتم ما قاعد تشوفوني. كتبوا لنا ايدياتكم حتى نلعب وياكم. وعلي اي واحد يدق ID 24 اسوي له مرة game مرة game، لا انزل حلقتين يلعب ويانا، حلقتين يلعب ويانا. ويصور ويانا. ويصور ويانا، ولا يريد يقول اسمه. ويكتب مدينته ويعني مكانه. لين نجيبه. بالضبط نروح له. بس مرة لا عندنا ظروف ما نروح له. تعال شنو طلع عندنا؟ هسه انا راح لك اسمه للملك، كرسي مال الملك. راح نصير. والله تعال شوفه. اوقف، لقيت كلب. يا كلب، حشا المتابعين. لا صدق، عشان المتابعين. هسه انا ما عندي غير حشا الكلب. السامع، يعني كلب. قاعد يمشي بيه. هسه اول مهمة ضد دمي. ايه. اوه، شو اللي بعد شو قاعد؟ مهمة؟ بعد أربعة، وأنا صندوق حمد لقيته هذا. لك في وين؟ ما أدري اختفى. لك ما إيه. تنزل. هذا عندي. ايه، افتح عني. شنو الإجابة؟ دنيا محافظة لك ولك بعد قلت اسمك انت رضا. أنا؟ ايه، رضا. إيه، أنا اسمي رضا. توك قلت شنو محافظة؟ وين؟ أنا ياخذ من محافظة. هو نسيت. إيه، لا نسيت. ولا شيء. يا شباب، يلا حطوا لنا تعليق بالقناة. سويت المهمة الثانية. ولك صارت الدنيا ظلمة، ما شو سويت انت؟ حتى الثالثة سويتها. ولك تعال لي، لقيت إيه، ناس. الرابعة. انا عاد قاعد اسوي انا بجماعة الكلاب وانت كيف ما تسوي. توني سويت. بس من 10 متابعين، بس من 10 متابعين. احنا حاب قاعد عند الحشا كلب. تعال 10 متابعين ولا؟ حشا المتابعين، بس أقول لك. ولك. الكلب سويت اول وحدة وهاي الثانية. ايه، اخيرا. كل واحد. سويتي؟ اي بالله، اوقف لي. اي، هذا سويت عشان المتابعين ممنوع. شوف دمه. لا، سويناه وتعبنا بالاخير هيجي. لا حول. لا لا لا. ولك. وانا ابو حتى صاحبنا ما بسرعة. الساعة ولا بعد نزل لكم الحلقة. اوقف. انا اسف، تونا لقينا شنو مكتوب، ما ادري ليش قاعد يكتب نص ماله، ليش؟ لا لا يا اخي، الدعديف والله عجبني، والعباس عجبني هاي الدعديف. وخاصة الطيور. الطيور، لا لا، انا ما احب، بس هاي الطيارة من تطير من ايه، وهذا الاسد من يطيرون يا اسد. لا، بس لا، ما ادري عشان المتابعين يزعلون مني. بس احنا والله ملينا، كل شوي كل اي game نلعب المهم. لازم واحد يجينا غدر. شنو ايش مالهم ما يعرفون الا الغدر. مكلبرين. يلا يلا، ننزل هنا، ننزل هنا. يا وين انا عندك انت حضرتك؟ ايش انا رقم 3، رقم 4، انا لازم اقول نجمة، فمستحيل تصير عندنا اول حتى مرة. هم بالنجمة. انا اعتقد هذا رقم 1. حتى هم عندهم. اوه، شوف نزلنا، هسه نازلين منها ما وصلنا. خلينا ننزل بهالمدينة الجديدة. وراي، يلا باي، اوف، انا نزل لكم، لا من موجود ولا بسبب النجار. ولكم يا ولكم يا ولكم يا ولكم المتابعين، احبكم. قلب اسكم، سوي قلب. فيها المدينة. اوه، مستحيل، اوه، ده اليانا، اوه، شوف جماعة. عادي عادي. بس تخاف؟ لا، زين، تقول اللهم صلي. واحنا جاي نلعب بيه، ما لازم يجون معنا. هذا ال game اقوى. وين؟ لان من ديك الطريقة. اوه اوه، شوف يسوون ايه، الصندوق. لا تسوي كذا. والله هذا واحد، هذا واحد. وما نمه. ما قلت لك ترى ما عندي اي طريقة. لا، اسمع حسوني، نبي اسمي ترى يحفظ ترى. اوه، لقيت البوابة اللي وصلنا للوحش. انا عندي بكيسي، حناخذ هواي loot. انا ما اريد بكيسي، هذا ادور بكيسي، بقدر نقتل الوحش ونفتح صندوق. بس هواي هواي خطرة. ايه. انا راح اخذ ما اريد عندي بس قاعد بنزل. السرقة. انا بدي بس هذا بال M4. يم واحد. يا سلام عليكم، بس اللي وين؟ هذا يم هنا. ما نقدر. ايه، سووها، لازم واحد هنا يعني اول واحدة سوى. والله هذا سوى روح ابو بسرعة يقتلني. ايش دعوه هذا قدر قدر. لا تقعر، لا تقعر. لا، صحيح، ما قاعد. يزعجون. لا، صحيح. يلا ما نسوي ازعاج المحتوى. لا. هسه هاي بكي شترتها، هاي هنا. بالله عليك، اللي قاعد يسوي. هاي هنا. تعال، وين اللي قاعد يسوي بالشريط؟ اللي ما عرفت اسويها، مسويها كافلة احسن. ولك وانا اروح هاي للوحش. بكي الثانية. ايه عبيه، لقيت اثنين للوحش وعلي بن امير المؤمنين. اول شيء انا اسوي كذا. هاي شريف حمي. أنا سويت- حتى المتابعين. بعد لا تقول من انا اعرف ما يجد الفداء وما ادري انا. اسمع صوت لاعب، اسمع صوت لاعب نمي. تعال قال لي صوت الملك. إيه، روح شوف. يا انا عندي عمه، عندك صندوق. هي وصل قول عندي. ايه، هاي كتاب سويناه، هاي راح اسوي هذا الصندوق. سوي صندوق. انت روح عزم. بعد لازم واحدة، بعد لازم واحدة. وياك الصندوق نزل. لكن ما سويت هاي. عرفنا مكاني. هذا يعني عرفت، تعال. طلعوني. هو اول مرة يمسك، ليش ما هذا وين الكيبورد؟ جواي جواي جواي، ولك اثنين. ايه، شو اسمه لقيت. انا زين بلد اول راح يموت. يلا راح اسويها. اسويها انا. هذا تعال صندوق او ايه، هاي سويتها. سوي برا. انا اشوف سكوب ولا يحلق، عنده حساسية من يا ايه. سواده دعني شو سواده. مدة تدرون ما شري، شوف كل شيء. سلام، oh my God. بس كون ما يجي واحد. ايش مالك؟ ما دانا اريد بكيسي. تعال، هواي عندي. اريد طرق مال الفرع، اروح للوحش نكله ويطلع لنا صندوق الغامض والسابع. اريد طرق مال الفور اللي فوق المزيد، طرق مال. بس انا هم عندي طرف فور، بس لازم بعد يعني يو كمل هناك. كل شي جيب، بس لا، بس طرق، كل شي جيب، بس طرق الفرع. مو تجيب الدم، لا لا، لا تجيب الدم، لا تجيب الدم. هسه حسوني. ولقيت ثلاثة من الوحيش. بس دنا شو استفاد منهم؟ عم انا عندي يمكن الدم ولا البوابة. عوفوا عوفوا. هاي. اي عوفوا البوابة. ادري ما توديني على هاي. هاي سويتها انا. ولا خايف من الطيران، شو ما سويتي؟ لك عوفوا باشوي من نجي ننزل. ولك يلا يلا، دور طرقا فور. روحي. والله. انت طير. هسه ردنا طرقا فور، يا رب العالمين، الله الله. ان شاء الله كل واحد هيك يطير ان شاء الله بالجنة، ان شاء الله طيور من غير الجنة، ان شاء الله متابعين. متابعين. يطير من طيور الجنة. ان شاء الله ان شاء الله. قولوا امين. امين يا رب العالمين. يلا يرد على، يرد على الوحش يا ولا. والله هسه ما اريد اوخرها، والله عجبتني هاي. ما تروح منك، ما تروح، بس سوي. يلا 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 خلي البواب، يلا يلا رضا، جيت روحك. يلا. اشرب دم. يا الله. لك ما بعدني قاعد اشرب دم والله ابويا والله. يلا عاد قلنا على الوحش اللي بصندوقها. يلا يا شباب صفقوا. صفقوا لي، يلا وجونا. شنو؟ نرجع على البوابة، نسيت، اسف اسف. راح اطيرن. ولا تعال سويت، تعال سويت، تعال. ما سوى شيء. اي والله يا رجع الوحش انا. ايه، صح. تبغى ايوه عليك. راح اجريت ولا نطلع؟ لا لا لا، هذول المتابعين. ايوه علي، طب. طين. طلع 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 طلع. والله طلع طلع حطين. قبضك قبضك. يلا. وانا ما شاء الله. عبي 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 بعراقي. هذا العراق. اللهم صل على. انا جيت. انا راح. وخر وخر وخر، انت مو حارب. روح. ولك عجبك لك عمي. لا اصغر مني. كبر بحر ما يتحرك. ما يتحرك على الطرق. خلاص. شوية طقان مسكينة. اروح اخذ مخدرات. لا الله يبعد. انا انصح واحد. لا فصل النت، فصل النت. انا عندي فصل النت، انت عندك ما فصل؟ انا حتى فصل. ولك ايوه علي بلاني. ولا قاعد عندي جنبودي ولا بعد الزقراني. كله بالراس. انت بليك يا بليك. انا دجاج موتها ستة. ولك. بس لا لا. انا فتحت صندوق. طقيت يلا. او علي وعلي. بنس انا بنس اخليك بنس. انا اريد الام والجروزه ولا ام 70. يلا انا اريد الام 70 والجروزه. ولك قبل المعالجه. ولك الغبون. والله عندي كل شيء ما عرفت لي. هاي هاي اخذ هالمرة. انا اخذت فوق. انا اخذت احسن مني. شوف شوفها شوف اخذت هاي. يا وين؟ الله والله يا رب العالمين. ترى ما عنده لا ترى ولا اي شيء لو كله موجود لان انت ما عرفت ليش. راح اجيب من المكان ضرر. ايوه. مو ضرر مال فور، ضرر مالتي. لا. لا لا ليش هاي؟ طلعني قال كافي. يلا يلا حنروح، حننزل هنا ابو هادي. لا لا بابا هروح نمسح رقم واحد. لا ليش؟ انا رايح هذا. يلا. هذا. ولك شوفين عندي الوحش هذا السريع. افترض اني اوصل للادرو. ولك عندي الوحش بيك ما تعرفني. بس انت بالك مو. ولك ابو رضا عندي الوحش. ولك هذا الملك. وكم رجعنا؟ كنا في اسرائيل. يلا نصلي. ولك دانا دانا، سوي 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 نقلة، سوي نقلة. شلون؟ شنو؟ عندك ابر، عندك ابر؟ مو هاي، ولك الفقر. ايه هاي الابر؟ فقر. ولك عندنا ناس بس واحد يتنقلني. شلون والله؟ اقعد واحد يتنقلني، ما ادري. دورة دورة عم يتنقلنا بمكان. هذا الملك، شوفه هذا اليوم ايش تبون؟ ولا استغفر الله يا رب العالمين. الله، انزل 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 انزل، فعل انزل فعل. انا ادور عافية. بعد دقيقتين نزلنا بس اول جروب. لك عاد وين كان مرنا؟ وين كان مرنا ولك؟ انا متعجب هذا اللي تنبر. ولك بوت طلع، وين شنو كان؟ شعوره؟ ابي يعرف راح اسودنا، راح اسودنا. انا ما ادري، انا خايف شلون تروح. ارعى ما انا هاي ما ادري. ولك شنو؟ والله ما حمل الوحيش. يلا نروح ليه؟ لا اخو وحش، يلا دعوة. بس انا وياك واحد مو ندري شو جوا حل هذه. لا ما نروح للكبير اللي بعدها هذا نغني. راجع فهد احسن لي. شوف شوف هون، عاد شوف. تضحك علي. لا شوفوا انا راح. ولك يلا عاد شنو انا ميدين على واحد. هسه انا ولك لا راح. انا بعد دقيقة ونص. يلا راح تنبر. دقيقة ونص. ولك انا راح تنبر. ليش تربط؟ كان عندك الوحش؟ لا انا راح اروح عن جبان. انا بشكره راح تتصل من عندي عشان نشوف شنو. يلا يا شباب نمشي. شنو قاطعين التصوير؟ ما قاطعين، ممددين. ولك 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 عراق وعند الدم، ولك عراق. اعطيني عن العين. انا لاعب محترف بالمتابعين. متابعين خلينا براسك. ولك انت فري، انت فري. ولك بيطقت بيك. لا والله انا بعيد بس. والله ترى انا ما انه. شنو هاي؟ حط لنا التطعيم. يوم شنو ايش بيه منك وياك وياي. يلا نتفول خلنا ندقع عندنا الدخول. والله انا كل شوي احنا نروح الجولة نضحك عليهم. لقيت. ولك عندي ولك عليك ولك ولك ولا عدي ولك كل شوي موتني. ما ادري مني وش جنة. وين حمزة؟ حتى سيارة وشتني. لكن لا اول جنة. حتى هذا الا ما طول هيك تسوي بيه الا شو شيء. ترى فوق انا، ترى فوق انا. وين هذا؟ يجي والله هذا خوش شاف. وين؟ فوق لا جوا. لا واحد بالسيارة شاف. هذا واحد، هذا هو هذا العبوه. وخر على طول وخر. ما يصير انا موتك فاضي ولا تصير تقي ولا هاي. غير هاي عندي. شنو ما شاء. راح بعد الطيران من عباس اللي كله. يلا يلا فرس، هذا الفرس دربالي. هذا شوي يطق يريد يمشي بعد سريع. انا عمي. تعال ليش ما لك. لا الحمزة كم رجل جسمي. ترى اتوقع اكسبتي. تمام.